ربنا ولك الحمد. الرياض استفاقت على مجزرة أسرية، وفي تفاصيل الجريمة التي لم تتضح خيوطها بعد، التي قد تكون لها دوافع إرهابية. قام توأمان في العقد الثاني من العمر بطعن أخيهما الأصغر بعد مطاردته فوق سطح المنزل، ومن ثم طعنا والدهما بآلات حادة، وبعد ذلك أدخلا أمهما البالغة من العمر 67 عاما في أحد مستودعات المنزل وطعناها بالسكين إلى أن فارقت الحياة، فيما استطاعت الأخت الوحيدة لهما والصغرى حماية نفسها بإغلاقها الباب في إحدى غرف المنزل. الجريمة وقعت في حي الحمراء شمال العاصمة في الساعة 11 ليلا من مساء أمس. كشف عنها جار العائلة بعد سماعه صراخا من منزل التوأمين ليدخل إلى المنزل وينقل الأب والأخ الثالث إلى المستشفى، وهم في حالة حرجة، في حين لم يكتشف مقتل الأم سوى بعد وصول الشقيق الأكبر إلى المنزل ليجد جثة والدته. مصادر طبية أكدت استقرار حالة الأب والابن، وأشارت إلى أن معظم الطعنات التي تلقاها الأب طالت يديه عندما حاول تفادي الضربات عن صدره وبطنه، كما أنه لا يزال في العناية المركزة. الجهات الأمنية في الخرج جنوب الرياض التي تبعد عن منزلهما حوالي الساعتين ألقت القبض على الشقيقين بعد محاولة فرار فاشلة عمدا خلالها إلى سرقة إحدى السيارات بعد إرغام صاحبها على الخروج منها، وتم التحفظ عليهما وتسليمهما للجهات المعنية بالعاصمة. معلومات التحقيقات الأولية أفادت بأن الجانيين كانا عازمين على التوجه إلى الحدود السعودية للهرب إلى اليمن للالتحاق بتنظيم داعش. ميس عمار، العربية.